التنمر ماشي غير ضحك ولعب، التنمر هو جرح غارق كيبقى في القلب وما كيبراش بالساهل. دليليحة دلاحة ظريفة وموهوبة في الرسم، كانت ديما هي الضحية السخرية فريزيتا وصديقاتها، غير حيت كانت خجولة ومختلفة عليهم. كل كلمة خايبة كانت كتجرحها في الصميم وكتخليها تعزل راسها في عالم من الحزن والخوف. كانت كتبكي بالدموع وهي كتشوف أحلامها كتموت في صمت. وفي اللحظة اللي كيحس فيها اليأس كيبان صوت الحق. أناناسة، مرا ب1000 راجل، وقفات في وجه الظلم ودافعت على دليليحة بعزم حديدي. وبرحمة الله وبفضل نيتها الصافية والصبر ديالها بدات كتحس باللي الدنيا باقة بخير. المعجزة كملات ملي دليليحة فرضات وجودها بفنها وإبداعها ورجعات لها الضحكة اللي غابت سنين. ديك اللحظة كانت هي أجمل لحظة في حياتها. في النهاية دليليحة تعلمت باللي القوة الحقيقية ما كتكونش في التنمر، بل في التسامح والصدق والثقة في النفس. انتي ولا انت إلا عجبك المحتوى ديالنا راك عارف شنو دير بلا ما نوصيوك. شكرا حيت بقيتي لاخر الفيديو.